بالنسبه للمكاتب البطاريه احنا بنطلع اسعار جمله. المكاتب الايه؟ البطاريه. اه. اي مكتب او اي محل بيبيع او مزرعه او كده. مزرعه بيبقى لها اسعار خاصه خالص، بيبقى لهم خصم حوالي 25%. 25%. 25%. شكرا لحضرتك. السلام عليكم. حضرتك صاحب محل ايه بقى؟ عرفنا بنفسك. حافظ السعر مستلزمات المزارع. حبيبه درش. ماشي كمل. حافظ السعر مستلزمات المزارع. علي صوتك. شركه حافظ السعر مستلزمات المزارع. جميع كماليات المزارع من اول قطع الخيار، الاقماص، من اول السقايه لحد تجهيز المزرعه. ايوه. من خلايا التبريد ومستلزمات وشفاطات. بيبدا اول حاجه عندنا من اول السقايه نص لتر. لا استنى بس، قول لنا رقم تليفونك بقى والعنوان. 010 17 37. في كارت ولا حاجه؟ طب يا ريت تدينا كارت. الكارت بتاعه يا جماعه لو حابب حد يتصل بيه. شربين الكوم المنوفيه. تمام. قول لنا بقى الرقم. 010 17 37 37 17 و 01000 41 01000 44 1 01000 44 71 72. تمام. 010 6 شربين الكوم، شارع طلعت حرب، بجوار صيدليه زين. تمام. زين الدين. ولو حابب يتواصل معاك، عندك بقى ايه بتوفر هنا ايه في المحل بتبيعه؟ اول حاجه سلاكات. سلاكات تمام. سلاكات ارانب. موجوده كلها هنا. سلالات، جميع انواع السلالات. سلالات اللي هي ايه؟ الارانب. ارانب. وفي حد فراخ برضك من عمر يوم لحد عمر 15. من عمر يوم لعمر 15 يوم. عمر يوم ده بيبقى سعر البورصه، كل يوم بسعر مختلف عن الاولاني. ممكن النهارده يبقى ب6، بكره يبقى ب5، بتبقى سعر يومها. تمام. نبدا تاني عندك الفراخ البياضه. سلكات الفراخ البياضه دي موجوده برضه. طيب الحاجات دي بالحجز؟ يعني اللي عايز سلالات ارانب وعايز سلالات فراخ بالحجز بيستلم. الشغل عندنا كله بقاره، مفيش حاجه اسمها شغل اشتغلت قبل كده، لا، كله اول وش بيبقى عند السوق. اول وش يعني ايه؟ يعني اول مره تشتغل. فرزه اولى؟ غير انها فرزه اولى، اول مره تشتغل عندنا. ما اشتغلتش قبل كده، مش مكانه مثلا، مش عمر كتير. تشتغل في الحمام والارانب حمام وارانب وفراخ بياضه. في حاجه هتوريها لنا؟ لا دلوقتي ممكن هو في المخزن. اللي هو فين المخزن؟ المخزن جنبنا على طول. طب ممكن نصور فيه بعد ما نخلص هنا؟ ممكن، بس المره الجايه. ماشي. الناس تحب تشوف الحاجه على الطبيعه اكتر مما تتكلم عليها كده. مفيش مشكله. هو اهم حاجه احنا بقى لنا اول حاجه قول 25 سنه. المحل ده بقى له 25 سنه. يعني والدك اللي بادئ المشروع. دي وراثه يعني. تمام. اسعارنا كلها جمله. نبدا اول حاجه عندنا من اول السقايه نص لتر. اللي هي فين وريها؟ اللي هي السقايه. اتفضل. دي عينه من السقايات الموجوده عندنا. نص لتر. دي اللي هي 2 لتر. دي سقايه حمام. دي ما بتقدرش مع الحمام في الميه ولا بتشتغل سقايه، بتشتغل علاقه. سقايه وعلاقه. سقايه وعلاقه، لان هو الحمام بيجي بيقوم هنا بيشرب او بياكل. تمام. في مندي برضك العلاقه اللي هي الطويله. دي العلاقه الطويله بتاع الحمام. مش ناوي تقول لنا على الاسعار؟ اسعار خاصه جدا. اسعار من اول 4 جنيه لحد 15 جنيه. من 4 ل 15؟ من 4 ل 15. في دي سقايه حمام برضك نازله جديده، بتبقى لتر و800 او 2 لتر للفاكهه. بيبقى عباره عن سقايه 2 لتر دي؟ بتاخد ال 2 لتر؟ بتاخد ال 2 لتر وعمرها اطول، لان هي بتبقى عامله كده. كده زي كده مقلوب. منها ان هو الحمام ما بتقدرش فيها، لما بتحط فيها الاكل بتحط فيها الميه. هي المسوق بتاعها ولا هي بتسحب من الخزان اللي فوق. تمام. دي برضك علافه بتاع الحمام. دي علافه للحمام. دي علافه للحمام. بتشتغل كده. في معظم الناس بتوع الحمام. معلش ثانيه واحده. ماشي اتفضل كمل. دي بتبقى علافه للحمام. بتتعلق على السلاكه من بره؟ بتتعلق كده من السلاكه من بره. كده كده. تمام. اليمه الثانيه اكل جنسي منها من هنا من العيون. بس انا هركز على العيون. في ناس بتاكل الحمام في وقت معين.
فتره فطار وغدا وعشاء. وقت الفطار او الغدا بعد ما نخلص نقوم شايلينها لافينها كده. بيلفها عشان ما ياكلش منها. لما بنلفها كده اصبح ان العين مكان الحمام مقفول. كده يبقى وقت الاكل. سعرها كام دي؟ دي بتعمل لها حوالي 17 جنيه. 17 جنيه. لان ده خام درجه اولى الاول. ده البيور. في منه درجات بقى درجه اولى. ده بيبقى الغطا بتاعها اللي بيركب فوق عشان الحفاظ على الاكل بتاعها. وهنا ممكن احط كميه فيها كيلو او كيلو ونص. تاخد كيلو ونص دي؟ ليه بقى؟ ما توقعش بقى الاكل من الفتحات؟ لا مش هتوقع من الاكل لان هنا ليها زي جراب منزلق. الاكل انا بحط منه بينزل من تحت من هنا. يعني انا كده بتبقى راكبه كده. اصبح ان منسوب الاكل نازل من هنا واقف هنا، فالحمامه اللي بتخلصه بينزل مكانه. اصبح ان الاكل نفسه مش متهدر معانا. تمام. دي بالنسبه للاكاله. بالنسبه للحمام في برضك حاجه اسمها سقايه اوتوماتيك بتركب على خط الميه. يا ريت نشوفها برضه. هنا نوعين. ده الاول سقايه اوتوماتيك. دي سقايه اوتوماتيك. تبقى راكبه كده مثلا. المفروض ان هنا بيبقى في حامل دي عايز سقايه. شايلها. هي بتشتغل مع خط الميه تعتبر على 6 بلف. سعرها كام دي؟ دي تعمل لها 12 جنيه. ده في سعر الكولا. والتانية ايه؟ الصفرا. الصفرا دي مستوى تاني، ده شغل محلي. درجات يعني. اختلاف في الخامة واختلاف في ده فرز الأول. ده فرز أول وده فرز تاني. دي مستوردة، دي صناعة محلية. دي تعمل لها حوالي 6 جنيه 7 جنيه. تمام. ده بالنسبة للحمام. تمام. في برضك العلافة الخارجية الداخلية لو أنا بطير أو أنا حاطط في الأرض. بتبقى علافة بتبقى لها 1 2 3 4 5 6 7 7 ملم و7 يعني حوالي 14 عين. 14 عين. 14 عين. تاخد قد ايه علفة دي؟ يعني حوالي هنقول 2 كيلو علف. تاخد 2 كيلو علف. تمام. لما باخدها 2 كيلو علف يعتبر الحمام بيدخل بقه من هنا. تمام. دي بقى بياض الحمام. انت بتبيع العصافير دي؟ اول بس انا اعرف ناس ثقه في العصافير. يعني انت مربيهم دول؟ مربيهم ومعايا واحد صاحبي يعتبر عامل زي برضه العصافير. ايه العصافير؟ يرضى يخلينا اصور؟ طب ماشي يا ريت. ماشي اتفضل. دي المفروض بياضه الحمام. بياضه للحمام بيحطوها الحمام بيبيض فيها بدل الفخار. بدل الفخار لان الفخار بيسبب اكبر نسبه الامراض. اقلبها كده. هي مخرومه. لا هي مش مخرومه، هو دوت يعتبر عشان عامل التهويه. بحيث ان هو لو في اي حاجه تخلي البلاستيك يشربها ويهويه. دي الفاده بتتحط عليها زي قش الرز اللي احنا بنحطه في الفخاره. ما بتلمش بقى حشرات بعد ما الحمامه بتخلص الدور وبتطلع بنشيل الفاده بتتغسل ونغسلها ونرجع نحطها تاني. تمام. سعرها كام دي؟ دي تعتبر 5 جنيه. ب 5 جنيه؟ 5 جنيه. ارخص من الفخار. بتتحط كده في قلب العين من جوه. ماشي. في حاجه تانية للحمام؟ ده كده بالنسبه للحمام. في التمليحه بتاع الحمام. يا ريت. التمليحه بتاع الحمام المكونات بتاعتها للحمام كله. تمليحه للحمام بدل ايه؟ بدل الملح اللي بيحطوه؟ لا التمليح الحمام ده عشان بيبقى فيها كالسيوم. كل حاجه بتهيأ هي جاهزه على بعضها يعني. جاهزه على بعضها. تمام. بتتكون من ورينا المكونات من ورا. المكونات بتاعتها عندك طمر. سعره كام الكيس ده؟ سعره 12 جنيه. سعره يتراوح ما بين 12 لحد 20. وده شكله 2 كيلو صح؟ ده 2 كيلو. في الحجم الاصغر منه كيلو. في كيلو. الحجم الاصغر. المكونات بتاعته طمر اسواني وفحم بولاري وحصل سوري وسمسم دمشقي وسجرام هندي وكربونات صوديوم وفوسفات ومنجنيزيوم وثنائي فوسفات الصوديوم. دي الفوائد بتاعته بتحافظ على الحمام على الهيكل على السن بيديله كل الاحتياجات بتاعته. تمام. ده بالنسبه للكيلو. برضه دي حاجه بسيطه برضه في العصافير وان احنا مش شغالين في العصافير. دي التمليحه بتاع العصافير برضه. العصافير دي المكونات بتاعتها بتعتبر ازاي؟ الكيس ده بكام؟ الكيس دوت يعمل له حوالي 7 جنيه. 7 جنيه. كده بالنسبه كده للحمام. بالنسبه للفراخ نبدا من اول ساعات نص لتر. ثانيه واحده.
بالنسبه بقى لسلكات الحمام، دي تعتبر سلكات حمام وبتشتغل فراخ. دي سلكه حمام وفراخ. سلكات حمام وفراخ. بس انا يعني كنت بشوف على النت بتبقى سلكه متجزأه كل عين لوحدها. ما هي حسب ما المقاس. العين بتبدا معاك من 50 في 50، 60 في 60، 50 في 60. والاسعار بالكيلو، انا ببيع بالكيلو مش ببيع العين. بالكيلو، يعني دي بتتوزن، السلكه دي تتوزن. بالميزان. وكيلو بكام؟ الفرق متوسط يبدا من 20 كيلو لحد 25 كيلو او 30 كيلو. لا سعر الكيلو كام؟ 22 جنيه ونص. 22 جنيه ونص. والبتاعه دي لوحدها السلكه على بعضها كام كيلو؟ يعني مش بتبدا من اول، حسب حجمها، حسب المساحه والحجم هما اللي بيتحكموا في السعر، بس الكيلو ب 22 ونص. تمام. ماشي. انا دلوقتي لما ببيع بالكيلو ده مكسب للزبون مش ليا انا. ده انا ممكن ابيع بالعين هبيع اكتر. ودي ادراج بقى بتتفك وتتشال وتتنضف. مع يعني قبل كده كان بيبقى صاج. الصاج مع عامل الميه وعامل البروز بتاع الحمام فبياكل الصاج، فبالتالي الحالب اكتر. لما احنا عدلناها الادراج بلاستيك. بالنسبه للبلاستيك ان هو بلاستيك طري ضد الكسر. مميزاته اكتر من عيوبه. اول حاجه بحافظ على السلاكه مع الصدى في الصاج يخلي السلك من تحت التاني، انما البلاستيك مفيش اي حاجه. سهله الحركه. دي سلكه فراخ. دي سلكه فراخ. كده لما نحب نركب لها فراخ نركب الحوض اللي فوق. هي لسه تحت الانشاء. المفروض انها بتبقى ده درج للاكل؟ الاكل من بره، درج خارجي. هو اللي احنا بنركبه خارجي بيبقى بنفس للفراخ او الحمام؟ للفراخ او الحمام بيبقى بنفس الطريقه دي كده. ما بيهدرش لان الحمامه لما بتاكل او الفرخه بتطلع بقها من هنا تاكل. معنى كده ان حتى الحمام بيبقى في حركه وهو بياكل بيحرك بقه فبيقلب الاكل بره. انما هي كده لو قلب بره هتنزل في نفس الايه؟ صح. الدور. تمام. دي بالنسبه لحمام. لو فراخ نفس القصه بنفرش هنا من عمر يوم، ممكن نشتغل في عمر يوم لحد عمر 2 كيلو 2 كيلو. تاخد كام بقى السلكه دي؟ السلكه دي عمر صغير تاخد لها 20 فرخه. عمر يوم. عمر يوم لحد مثلا اسبوع. توصل لحد 25 فرخه او 30 فرخه. لان عمر يوم بيبقى الحجم بتاعه صغير 40 جرام. 45 جرام لو كان كويس. تمام. مع الكبر. طب لو مثلا 10 فرخات كبار تاخدهم؟ اكتر من كده؟ اكتر من كده لان يعني لحد كام فرخه كده؟ ممكن لحد 12 فرخه في العين. لان يعتبر خط الماء بيبقى راكب من هنا. ده نوع من انواع خطوط الماء الاوتوماتيك اللي بتبقى راكبه. بيبقى راكب كده في العين. بالنسبه له ده نبل الميه اللي بيشرب منها الفرخه. الميه لما بتنزل هنا معنى كده ان هي اتخدرت، لا معناها ان الفرخه اللي جايه بعديها بدل ما هتخبط في النبل هتشرب من الطبق. اصبح ان مفيش ميه نازله لها على الدرج ولا على اي حاجه، الميه نفسها موجوده في قلب الطبق. تمام؟ في منه نوعين اثنين، نوع بيركب لوحده وفي نوع بيركب على النبل نفسه. زي كده. دوت النوع اللي هو الثاني اللي هو بيركب قلب الماسوره، النبل بينزل من هنا تحس ان الميه بتبقى نازله عليه. ده طبق جانبي بيبقى جنب النبل نفسه. بيركب على الماسوره اللي انت وريتها لنا. كله بيركب على الماسوره دي. الماسوره ديت منها درجات، ديت المتر بتاعها بيبقى حوالي 8 جنيه. المتر 8 جنيه. ودي كام متر؟ دي متر ونص؟ ديت حوالي متر و20 سم مثلا. متر و20؟ متر و20 سم. دي بالنسبه لها دي وصلات، لان معظم الناس ما بتبقاش عارفه توصل الاثنين مع بعض. دي بتبقى واصله توصل الماسورتين مع بعضيها. لو انا مثلا عندي عنبر مثلا 12 متر هيبقى الشبك نفسه 4 متر، فانا مش عارف اوصل الاثنين مع بعض. دي واصله لا توصل ماسورتين في بعض؟ توصل ماسورتين في بعض. وفي اخر الخط لو انا عايز اعمل خرطوم ديت بتبقى واصله المربعه يطلع منها الخرطوم النص وسط بحيث ان انا اقفلها. بالنسبه لها بيبقى برضك لها طبه بقفل فيها ايه؟ طبه بتتقفل عشان اخر الخط. ده كده بالنسبه للساقات الاوتوماتيك او خط الماء الاوتوماتيك. تمام. نبدا تاني برضك عندنا برضه جميع انواع البراميل. الايه؟ البراميل اللي هي الاقفاص دي؟ الاقفاص اسمها برانيل. اسمها براميل. دي الايه بقى؟ هي بتبدا معاك المفروض ان هي هتستعمل دوت يبقى اسمه قفص سمك. قفص سمك؟ برنيك السمك ده الاسم المستعار بتاعها. برنيك السمك. ممكن تقف قدامها؟
دي برنيكة سمك. دي برنيكة سعرها كام دي؟ دي تعملها حوالي 35 جنيه حسب الخامه، في ارخص وفي افضل. ودي درجة كام؟ فرق الدرجه الثانيه. الثانية مفيش منها اولى. تمام. دوت قفص مجزر. قفص ايه؟ مجزر. مجزر؟ ليه بقى؟ معظم الناس للزبادي المجمده. وسعره كام؟ القيصر ده حسب سعره حسب الخامه، ممكن يبدا من اول 35 لحد 40. ما شاء الله عندك كل حاجه. ماشي. ده اللي بعديه دوت اسمه قفص برنيكة برتقال. برتقال. دي بتشتغل في العيش الفينو والعيش البلدي. بتشتغل معظمها اسمها العلمي او الشغل برنيكة برتقال. في منها درجات اول وثاني. يعني ديت بيستخدموها ممكن استخدمها في اي حاجه، ممكن اخدها للبيت عادي. سعرها كام بقى دي؟ دي تعمل لها منها من 35 لحد 65. من 35 ل 65 على حسب الدرجه بقى. حسب الدرجه بتاعتها وحسب الخامه. الثلاثه دول اللي جنب بعض زي بعض. ده قفص كتكوت، هنسميه قفص كتكوت لان دوت انا بحط فيه عمر التعدين اللي هو عمره من اول 10 ايام لحد عمر 15 يوم. تمام. وسعره؟ سعره حوالي 21 جنيه. في منه درجات اخف وفي شركات ثانيه بتختلف في الاسعار. كلمنا على دول بقى. بتفرق في الخامه بتاعتها. ماشي. هنا ده اسمها خلايا تبريد. خلايا تبريد. خلايا تبريد ديت تعتبر بتشتغل في المزارع في الافراد زي تكييف البيت بالظبط. دي تعتبر عباره عن ورق تبريد. ده الورق دوت معالج ان هو يشتغل مع خط الميه مع الميه مع موتور غاطس. الميه بتبتدي مثلا من هنا، ماسوره الميه بتبقى راكبه هنا بنقاط، بتنزل الميه من الموتور الغاطس، ترفع الميه تنزل على الورق مع الشفاط او مع الهواء اللي داخل عليها، تعتبر بتقلل درجه الحراره من 8 لحد 12 درجه. عندك بقى الترمومتر والحاجات لزوم المزارع الفراخ. تمام. دي بيركب معاها شفاط تاخد حسب مساحه المكان او مساحه الاوضه. حسب المقاس بتاع الاوضه احنا بنحدد المكان قد ايه بالظبط. تبدا المقاسات بتاعتها من اول 60 في 50 لحد متر ونص في 3. 60 في 50. طب وسعرها كام بقى؟ تختلف من اول 300 جنيه لحد 1800 جنيه الواحده. وبيستخدموها ممكن لو حد عنده عامل مزرعه مثلا في اوضه او عامل حاجه يستخدمها عادي. لو اوضه 2 في 2 بنعملها. وعندك بقى عمال بيطلعوا ويركبوا الحاجات دي؟ ممكن انا بوفر على الزبون بحيث ان انا بقول له انت بتركب ازاي وبخليه يعلقها اهو. بالنسبه من نسبه التوفير برضه. طيب. الترمومتر الصغير. ترمومتر حراره. ترمومتر حراره. بيبقى فيه مقاسين، الصغير والكبير. ورينا الكبير كده. سعره كام ده؟ ده سعره للجمهور حوالي من 7 لحد 90. من 7 ل 9. 7 ل 9. الصغير من 3 لحد 5 جنيه. من 3 ل 5 جنيه. واللي فوق المربع ده ايه؟ ده ترمومتر حراره ورطوبه ده بيشتغل. حراره ورطوبه. سعره كام؟ ده سعره بيعمل من اول 150 من اول بالظبط 140 لحد 200. من 150 ل 200؟ بالحجاره بقى وكده. ده بيشتغل حجاره ويشتغل شغال لحضرتك اهو. ماشي اتفضل. دوت كده الحراره دي حراره 29 و7 ودي الرطوبه 40% اللي هو ده الرطوبه. دي رطوبه المكان. قلت 150 من اول 150 لحد 175 200. ده ميزان ايه؟ 150 كيلو من اول 5 جرام لحد 150. سعره كام؟ دوت سعره حوالي 450. 450. ماشي. اللي بعديه دوت ده بيوزن حوالي 300 كيلو. 300 كيلو. سعره حوالي 550 من اول 525 لحد 550. في منه انواع ثانيه توصل 600. ماشي. تمام. دي جميع المقاسات. تبدا البخاخه معانا. مقاسات ايه؟ البخاخات. البخاخه نفسها ليها مقاسات. 2 لتر 2 لتر 5 لتر و8 لتر وال20. والاسعار من اول كام لكام؟ بتبدا من اول 35 جنيه لحد 220. ماشي. ودي علافات اللي فوق خالص ديت؟ دي علافات المقاس الوسط. سعرها كام؟ دي بتعمل لها 15 جنيه. اغلى من البلاستيك؟
لا بلاستيك ده المقاس اللي بيفرق. المقاس اللي هو اللي بيفرق في سعر العلافه. بيبدا معاك في علافه زي دي قلنا الصغيره خالص 5 جنيه، في منها الوسط كده من 10 جنيه، والكبيره بتعمل 15 والاكبر بتعمل 22 لحد 35 جنيه العلافه. وكله موجود. كله موجود. ماشي. ده شفاط متر و40. شفاط متر و40 ده للخلايا. بيشتغل مع الخلايا التبريد في المزارع. بس ده جاي صيانه بتغير له ريشه. ده ايه؟ جاي صيانه بتغير له ريشه. انت شغال في كل حاجه. ده بيجي بالطلب ولا هو موجود؟ لا موجود. ده سعره كام ده؟ ده هو بيبدا سعره حسب الصيني، في منه صيني وفي منه ايطالي. صيني وايطالي. الصيني وايطالي. الصيني بيبدا من اول 3600 والايطالي لحد 4300. ماشي. ده قفص فراخ. كلمنا على قفص الفراخ بقى. قفص الفراخ ده بنقل الفراخ. مساحته قد ايه قد ايه؟ بيبقى حوالي 60 او 70 سم مثلا، في حوالي 95. 70 في 95. كل مقاس واحد ولا بيبقى؟ وسعره كام؟ ده بيبدا معاك من اول 190 جنيه لحد 270 جنيه. 190 ل 270 درجات برضو، يعني نمره 1 ونمره 2 و3. الاول في منه الثاني وفي منه الثالث. ده قفص اللي هو لونه اصفر ده ده عمره يوم. عمره يوم. القفص دوت بيشيل حوالي 100 لحد اول 80 لحد 130. وسعره كام؟ ده سعره حوالي 55، بيبدا من 50 لحد 57. من 50 لحد 57. اعلى حاجه 57، اقل حاجه 55. ماشي. اللي هي دي. اللي هي دي دي اسمها الدفايه الارضي. دفايه ارضي. ده العمود بتاعها، النار بتبقى والعه من هنا. بتركب على الانبوبه دي. الصعد بتاعها لما بيطلع على هنا على الطاسه. مش سامعين حاجه. الصعد بتاعها لما بيطلع على الطاسه بيسخنها. بيعتبر بيزود بيوزع الحراره كلها. وسعرها كام دي؟ سعرها حوالي بتبدا معاك في منها درجات حسب الخامه. درجات. 75 جنيه لحد 110. من 75 ل 110. دي سعرها كام دي؟ سعرها 100. 100. دي عشان الحاجه. دي دفايه ارضي سعرها 100 جنيه. مفيش منها خطر بقى؟ مفيش منها خطر؟ لا. اسمها ارضيه فراخ. ارضيه فراخ. ممكن حد يجيبها ولا سلاكه ولا اي حاجه يفرشها على الارض ويربى عليها. بس مش اكتر. ديت كده اول حاجه نشيل الفرد لحد 200 كيلو. بتشيل لحد 200 كيلو. لحد 200 كيلو. دي بتشتغل في العمر الكبير، اول عمر 10 ايام لحد اخر الفتره خالص. من عمر 10 ايام لحد ايه؟ لحد ما تذبح الفرد لحد وزن 40 لحد 40 يوم. سعرها كام؟ دي المتر بتاعها جاي من 85. المتر ب 85؟ اللي هو المتر. ومنها درجات ولا؟ في منها درجه واحده. هو بيقولوا ان هم كذا درجه بس هي درجه واحده. اختلاف مصانع. اللي هي دي. دي بيشتغل فيها عمر يوم، بيبقى فرشين سلك بلاستيك اللي هو الارضيه. بيبقى زي دوت. ده اسمه ايه بقى ده؟ ده الشبكه الارضيه. شبكه ارضيه. ده من عمر يوم لحد عمر 10 بيتفرش في ايه؟ بيتفرش على الارضيه. على الارضيه اللي هي دي. على الارضيه دي. ديت مش بالسلاكه برضه. لا ولا لا؟ على الارض. اصل انا شفت ناس بيستخدموا السلاكه. بيحطوها بالسلاكه. حطوا في السلاكه اللي لحد من عمر يوم لحد عمر 10 ايام. وبعد كده بتشيل. طب وسعرها كام دي؟ ده سعر المتر بتاعه بيبدا من اول 15 جنيه لحد 35 جنيه. انواع ودرجات برضه. حسب الطول وحسب العرض. من كام لكام؟ من اول 15 جنيه لحد 35 جنيه 40. من 15 ل 35 جنيه. 35. ده بيتفرش لحد عمر يوم. والعرض بتاعها كام؟ ده عرض 2 متر. عرض مترين. دي علافة ايه؟ حمام. أرانب؟ حمام. ايه؟ حمام. حمام برضه. سعرها كام؟ دي سعرها 12 جنيه ونص. دي غير اللي انت وريتها لها البيضة. غير التانية. ماشي.
هاخدكوا جولة كده في المحل عشان تشوفوا الحاجات اللي عندي.